بس انا ما حطيته لهيدا ال collection يا جوكر، انحط لحاله. بتقولوا نحن ما عنا مستوى، نحن مطفرين. بتعلوا صوتكم بضمير. تالت حكم. بس انا ما حطيته لهيدا ال collection يا مشحر، هيدا جوكر، موضوع انحط عربي. لحاله. رح يفوتوا يا أنا بسكت. Guys، خلوني أحكم. يا شعب العربي انتو وين؟ Guys، وينكم؟ وين العالم اللي عندي؟ بس انا ما حطيته لهيدا ال collection يا جوكر، انحط لحاله. كيف بشيله؟ شو بدي ببرازيل انا؟ شلتها. لك كفو. وانا ما وين غيرت اسمي. Okay، لحظة ما وانا غيرت اسمي. ما بعرف شو هو الصراحة. يا الله، علق التليفون. بس انا ما حطيته لهيدا ال collection يا جوكر، انحط لحاله. كيف عملت هيك؟ شو رأيك جيبهم؟